السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جمعة مباركة. كي دايرين مع هاد البرد؟ لاباس عليكم؟ انا اليوم الجمعة درت واحد القصيعة ديال. نبداو ان شاء الله مع المكونات اللي غادي تكون في الطعام، لان راه في شريحة كتتابعني من ليبيا ومصر وبغاو يعرفوا كيفاش كندير الكسكسو ديالي انا. هذه الخضرة ديالنا بعد ما انا جبتها، اللي هي المكونات ديالها هي اللفت والقرعه الخضراء وشوية ديال الكرنب والقرعه الحمراء والبصله ومطيشه. وعندي هذا اللفت هذا المحفور كيعجبني، غندير منه وحيده لان هذا ما كنبغيش نكثر منه، انا درت غير وحده. هذا اللفت المحفور. انت يا حنان العربي تفرجي في الكسكسو ديالي اللي كندير. هذه حنان العربي صديقه وفيه، اختي ماشي صديقتي، في ليبيا ودابا كتعيش في مصر، مشات مسكينه علاج، ربي يوفقها. هذا اللحم غنديرو باللحم، عندي اللحم ديال العجل، يعني راه انا والوالدة ديالي حنا جوج ناس، يعني راه كافي. ما غاديش نطيب لا في طنجره ديال الضغط لا والو، انا غندير نصيب تقليدي، ما غنديرش في الطنجره ديال الضغط نهائيا. اللحيمات بعد ما مغسولين درتهم في البرمة، وغادي نقطع عليهم بصله وحده. انت يا حنان تبعي الخطوات. المهم البصله راه ما كنديروهاش رقيقه بزاف مشلضه، كنديروها شوية كبيرة. انا متعوده كندير الطنجره ديال الضغط، يعني الكوكوت كندير فيها اللحم كيطيب هو الاول، وكندير الخضرة بالتتابع، وكندير الكسكسو، وكندير البرمة فيها الماء وكنفور. اليوم قلت بلا ما نكثر عليا البرمة والطنجره ديال الضغط، غادي ندير كلشي في البرمة، لان حتى اللحم ديال العجل صغير ماشي كبير. دابا غادي ندير الزيت اللي هي نباتيه، ولكن انا راك عرفتوني كيف ما كنقول لكم دائما وابدا، انا الزيت البلدية ما كنستغناش عليها في الطبخ ديالي، ضروري في الوصفات ديالي الزيت البلدية، واخا يوصل السعر ديالها كيف ما بغى يوصل. ندير المليحه ديالي الكافيه، انا راه كندير الملح من الاول قياس عيني ميزاني، يعني ولو كيكون رمضان والصيام الطياب ديالي كيجي تمام، كندير القدر من الاول. هذا سكنجبير يعني زنجبيل، يعني كندير يعني معلقه صغيرة عامرة، انتم شفتوا درت الاولى ما عامراش والثانية يعني هي معلقه صغيرة مملوءة. يعني سكنجبير راه كيختر المرقه وتيلدد. هذا خرقوم كعبه، يعني الخرقوم البلدي. الاخوات الليبيات في ليبيا كيقولوا له البزار، حنا البزار عندنا هو الفلفل الاسود، هما لا هذا كيقولوا له الفلفل الاسود، وهذا الخرقوم البلدي كيقولوا له البزار. كل بلاد وكلامها وكل بلاد ولهجتها. انا درت دابا درت سكنجبير ودرت البزار ودرت الخرقوم بلدي، وهذا نص ضامه ديال الزعفران، درت غير نص دويمه. ولكن بامانه باش كنقول لكم انا راه ما كان، انا بامانه ما كندرك حتى حاجة. النصف الثاني زدته في الاخير، لقيت المرقه شوية ما عطياش ال couleur، زدتها النصف الثاني، يعني درت ضامه كاملة، ضامه ديال الزعفران، ديك دويمه الصغيرة. ونبداو نشحروا في هاد البصيله اللي نطيح شوية. ها هي الخضيره ديالنا اللي غادي ندير، هي هذه غندير غير القياس. هذه القصعه شريتها ديال العرعار، يعني العود ديال العرعار، خديتها وكتعجبني، كنسقي فيها الطعام كيجي غزال، كتعجبني. يعني هذه لما يكونوا تقريبا حتى لخمسة الناس حتى ياكلوا فيها. ما كبيراش وما صغيراش. انا كيعجبني نسقي فيها لان هاد العود هذا ديال العرعار صحي وزوين، حتى هو بحالو بحال الطين، ولكن هذا ليه يعني قيمة. انا كنقطع الخضيره ديالي، ما كثرتش الخضرة، راه على حسب الافراد ديال العائلة، الا كانوا كثار راه غادي تكثروا، كانوا قلال راه غديروا غير القياس، ماشي يعني جوج ناس وغادي يديروا الخضرة كثيرة، ما يمكنش، غير القياس. يعني الخضرة كيف ما قلت لكم فيها اللفت، فيها الخيزو اللي هو الجزر، فيها القرعة هذه الخضرة، فيها شوية ديال الكرنب، فيها القرعة الحمراء. وغندير واحد مطيشه وحده، يعني واحد الطماطمايه يعني وحده، غادي نقشرها ونحيد لها الزريعه ديالها، وغادي نضيفها بعد ما تنزل لينا ديك البصيله. غنضيف مطيشه، ها هي مطيشه وحده قطعتها بعد ما قشرتها، وطاحت ديك البصيله مع ديك اللحيمات، انا غنزيدهم ديك مطيشه. وحده كافيه، ما كنكثرش انا مطيشه بزاف في الطعام، لان حتى الكمية انا ديال الطعام اللي غادي ندير ما غنديرش بزاف. انا شحال كيحمقني البنات اللفت، كيعجبني في كسكسو، وتيعجبني حتى في بعض الوصفات ديال المرقه، كيجي غزال، كيعجبني انايا اللفت اكثر يلا كنطري، كيجي خفيف. ها هو المرقه ديالو كتبغي تكون خاطره، ما تكونش مميهه. نمشيو للطنجره ديالنا نطلعوا عليها، نبقاو بهاد الطريقة هذه اللي نتشحر داك اللحم مزيان، ونرويو، نديروا الماء الكافي اللي غادي يكفينا في الطياب. والماء كما كنقول لكم دائما راه الماء طايب، الماء غليان اللي كنضيف، الماء غليان. انا غادي نزيد نضيف ثاني لان لقيته قليل. صافي، الماء غليان، الماء غليان، ما يكونش بارد. صافي حنا نجمعوا الكوزينة ديالنا، داكشي اللي نديرو la poubelle وصافي. يعني ساهل ماهل الكسكسو ديالنا حنا المغاربة، راه ما واعرش. كيشوفوا هكاك بالخضره كيقولوا لنا كديروا جبل ديال الخضرة. حنا الطعام ديالنا الا ما كانتش الخضرة راه ما كاين والو. راه كاين اللي كيدير كيقولوا 7 خضار، يعني فيه خضر زايدة على هذه، فيه الدنجال، فيه بزاف، فيه واحد اللفت لونه اصفر. اي اللفت راه فيه 3 ديال الماركات ولا 4، اي اللفت بوحدو تقريبا فيه 4 ديال الماركات. القرعة عاوتاني تاني فيه هذيك اللي مكركبه البلدية، فيه هذه courgette، هذه يعني معروفة. فيه بزاف الخضرة كيضيفوهم الناس للطعام. حنا المغاربة راه يوم الجمعة ضروري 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 الطعام، ضروري الطعام. فاطمة والنظافة. انا طلعت دابا من البلاكار، طلعت الكسكسو، عندي باكية صحيحه وعندي هذا باكية مبديه. غندير غير القياس ما نكثرش، يعني غادي نرد هذه، غادي نحيدها لان ما غنحتاجوهاش. غنضيف شوية ديال الزيت نباتي، كندهنو في الاول باش لما كتسقيوه بالماء باش يرطب، باش ما يوليش طوبة وحده يولي حجره. هذاك الزيت اللي كنلبسوه للطعام في الاول، كنلبسوه الكسكسو، ملي كنسقيوه ما كيوليش طوبة وحده، كيولي بسهولة. لا بغينا كيتفرتت بسرعة، يعني بحالاش بغيت نقول لكم، يعني كيجي ساهل ملي كنبغيو نديروه في الكسكاسي فور تيجينا ساهل. دابا غادي نسقيه غير شوية بشوية. دابا غادي نخليه هكا يشرب حتى البلاتي. دابا غادي ندير واحد شوية ديال البخور اللي حبيت نشكر من هذا الفيديو هذا صديقتي بشرى. حنا كنقولوا لها بشرى الصيدلية لان كانت كتشتغل في الصيدلية، جابت لي بخور من الامارات، جابته لي هديه. ان شاء الله يا بشرى نردوا لك في ساعة الخير، وبارك الله فيك وجزاك الله عني كل خير. بخور ما نقولش لكم البنات، اليوم الجمعة نبخروا الدار اللي من طبيعة الحال بعد ما نظفتها الصباح. بخور ما نقولش لكم البنات، الرائحة ديالو غزاله غزاله. ان شاء الله ربي يعطرك في الجنة يا بشرى. انا رجعت للطعام، شفتو كيفاش كيجي ساهل، ما كتسقيوش في الاول بزاف. راه الطعام البنات راه كيبغي يمشي في التسقيه، كيبغي يمشي تدريجي، ماشي من اول مرة نكبوا عليه الماء ونخليوه، لا، باش الا بغيتو الطعام يجيكم محبب ويجي ويبقى كما هو، ويجي في نفس الوقت رطب رطب وما يهش لكم حتى التسقيه، ما يهزاش بزاف. راه كما كنقول لكم دائما في الفيديوهات ديالي، راه الطبخ كيبغي ياخذ وقته وكيبغي بشوية، ما تزربيش عليه الطياب. دابا غادي نجيب الكسكاس غندير فيه الطعام. غندير في الاول باش دوك العيون ما يهبطش ليا الطعام منهم في الاول. البرمة كانت غليانه لما حطيت الكسكاس بسرعة ما طلع الفار. دابا غادي نضيف الباقي، غنضيفو شفتوا البنات ما محبب ما مكور ما والو، الطعام كيبقى حبه على اختها بداك الزيت اللي لبسناه في الاول غير شوية ماشي بزاف، وسقيته بالماء قليل ماشي كتير. صافي دابا غنخليوه يفور. هذه ديال بانيلي مسحتها وحطيتها في بلاصتها. انا غنبقى نشارك معكم اليوميات ديالي، غنبقى ان شاء الله كنشاركها معكم. حنا نضنا الصباح انا والوالدة ودرت حرشه، مني جيت نصور لقيت التليفونات بجوجهم déchargés، قلت ها هي خلاص ما فيش نصيب. اما نضنا درنا قهيوه والحليب، درت واحد الحريشه جات غزاله ما شاء الله. عرفتوا الشعا ما خلانيش ديال الشمس داخل ليا في الكوزينة حتى لداخل، راني غير جالسة وكنقلب في الكاميرا، مرة كنصور هكا ومرة كنصور هكا، والله الا الشعا ما خلانيش نصور مزيان. ها هو الطعام ديالنا فار. التفويره هذه التفويره الاولى البنات، هذه التفويره الاولى. تبعوا معايا حتى الاخير وشوفوا كيفاش الخطوات اللي كنمر بها. انا ما كنتكلمش على اللي كيعرفوا، انا كنتكلم مع الناس اللي ما عندهم حتى شي خلفية على الكسكس المغربي. انا راه كيتابعوني شريحة كبيرة من ليبيا صديقاتي، وعندي في مصر ما شاء الله. كيسالوني دائما نتوما كديروا الكسكسو بالخضره وداير. قلت هي ملي انا غندير الطعام اليوم نشاركوا مع المتتبعين ديالي اللي عندي في القناة ديالي، اللي حابة نشكرهم. عرفتوا البرد البنات، راه مشيت لبست ال peignoir، ما نقولش لكم واحد البرد راه ماشي طبيعي، رغم الدار مشمشه وكل شيء، ولكن راه البرد. صافي غادي نخليه شوية هكا يشرب. حنا مشينا للبريمه ديالنا. دابا غادي نضيف القرعة بعد ما طاب لينا قريب يطيب اللحم، وغادي نرمي داك سميتو، لا غنرمي الخضرة، يا ربي نرمي الخضرة. رميت الكرنب، وغادي رميت دابا اللفت، وغنزيد خيزو يعني الجزر. باش يلاه يطيب لينا مع اللحم. تبدا كيدخل طياب اللحم البنات، تبدا كيدخل ليا طياب اللحم عاد رميت الخضرة، لان ماشي دجاج. لو كان دجاج من الاول غنخليوه يغلي شوية الدجاج وغنرميوه مع الخضرة غيجي قد قد، ولكن مادام عندنا اللحم خلينا تدخلوا الطياب عاد رميت الخضرة. والخضره وهي الجزر خيزو واللفت هما الاولين، وبعد تالي عاد غنضيف القرعة الخضراء ونضيف القرعة الحمراء. ها هو الكسكسو لقيتو شرب البنات، شفتو؟ هذه التفويره الثانية، هذه التبويخه كيقولوها الليبيات، التبويخه الثانية. انا كندير البنات شوية في الاول في الكسكاس على قبل باش يتسدوا دوك العيون، عاد كنزيد الباقي. حتى خواتاتنا الليبيات كيديروا واحد الكسكسو جميل غير بالبصله والحمص واللحم طبيعة الحال، ولكن الطماطم هذه المعلبه يعني المصبره ديال المطيشه ديال الحك، لانه ما الاكل ديالهم كيكون اللون ديالو احمر، هما ما ياكلوش المرقه لونها ابيض او اصفر، هما كيبغيو الطبيخ يكون الطبيخه تكون حمراء لونها من ذهب، تكون حمراء. هما كيبغيو ال couleur يكون في الطياب يكون حمر ويكون حار. حنا عندك حنا والجزائريين يعني الطياب ديالنا شوية غادي مايل للصفوره مع البيوضه، يعني الطياب حنا كنديروا الزعفران وكنديروا الخرقوم البلدي، وفيه حاجات كنديروها حتى حنا حمراء، كنديروا فيها مطيشه ديال الحك، كنديروا فيها التحميره يعني الفلفل الاحمر، يعني كل وصفه وشنو كنديروا فيها. دابا انا ضفت الملحة بعد ما درت التفويره الثانية، هذه التفويره الثانية يعني التبويخه الثانية، ضفت ليه شوية الملحة وغنزيد نرشو بشوية ديال الماء، غنزيد نسقيه. سخون ما قدرتش ندير فيه ايدي. انا ما نستغناش على ايديا، واخا سخون كنصبر. غنضيف هذاك الماء كله صافي. يعني انا راه عيني ميزاني ويدي في الطعام، كنعرف واش رطاب ولا مازال. دابا غادي نخليه شوية. انا رجعت ليه. انا غادا معاكم خطوة خطوة. انا قلت لكم بالنسبة اللي ما عندهمش فكرة على الطعام المغربي، يعني اللي هما المتتبعات ديالي اللي كيتابعوا فيا، انا عطيتكم الطريقة الصحيحة ديالي. صافي الكسكسو بين يدي رطاب تبارك الله. دابا غنضيف الزيت البلدية، هذه دابا اللي قبل الاخيرة اللي هي عليها غنسقيو. والله العظيم من الكسكسو دابا بعد ما درت ليه ديك المليحه ودرت ليه هاد الزيت، والله حتى تاكليه هكاك غزال، لانه واخد الوقت ديالو الكافي في الطياب، والوقت الكافي والماء الكافي اللي باش سقيتو. حتى النوعية البنات ديال الكسكسو لما تبغيو تاخذوه، خذوا النوعية جيدة اللي هي من السميد الصلب، يعني المزيان. صافي دابا غادي نخليه حتى نرمي الخضرة، عاد نقفل عاوتاني صافي ونسقي. صافي راه صافي دابا كافي، دابا ما نزيدو لا ما لا حتى حاجة. صافي نغطيه ونحيدو على جهة. دابا غادي نضيف القرعة الخضراء والحمراء غنضيفهم في مرة. حتى هاد البرداده غير ديال الطعام، غير ديال الكسكسو. انا الوالدة ديالي قالت لي ديري لنا البلبوله، قلت ليها البلبوله ما لقيتهاش عندي، وانا ما كنشريهاش من عند هاد المحلات الصغار، ما كتكونش مزيانه. لقيت عندي الطعام، قلت لها مرة اخرى ان شاء الله. ومرة اخرى دابا نوريكم الطريقة ديال البلبوله، لان البلبوله كتجيب اللحم الراس. ان شاء الله مرة ثانية ان شاء الله باذن الله ندير لكم الطريقة ديال البلبوله، الطعام ديال البلبوله. الفليفله اللي ما كنستغناش عليها. راني دقت المريقه لقيتها ما شاء الله، ما ضفت ليها والله العظيم، ما دقت لها، ما زدت ليها ملحة، ما زدت ليها حتى شي حاجة، لقيتها هي هذيك. دابا هذه التفويره التبويخه الاخيرة، هذه التفويره الاخيرة هي 3. كاين شي وحدين كيديروا له 2 صافي، ما عرفتش. الطعام راه خصو يطيب باش ما يديرش الوجع في البطن. الطعام راه خصو يطيب. صافي دابا غادي نخليه حتى ان شاء الله نسقي. هي الوالدة ديالي راه ما شافتنيش كنصور، ومشيت كنتسلت غير بشوية، جالسة كتسبح. ان شاء الله ربي يحفظها ويعطيها صحيح، تدعيو معاها ربي يشافيها ويعافيها، واللي ميتي ليه والديه الله يرحمهم في هذا النهار ديال الجمعة، واللي مازال ليه بالحياة يتهلا فيهم والله يطول في عمرهم. انا عاد غنهضر معها ما شافتنيش. ما شافتنيش مسكينه، جالسة كتستغفر وكتسبح، هي عاد شافتني جالسة حدا الشميشه. قالت لي الشمس سخونة، قالت لي داخله، قالت لي سخونة، قالت لي المخدة سخونة. ايوا نخليو الوالدة ونمشيو نشوفوا الطعام ديالنا فين وصل. دابا صافي انا غادي نسكي باش نتغداو ان شاء الله. صلينا الجمعة ديالنا، الله يتقبل. اللي مازال البنات ما اشتركش في القناة يحاول يشترك. المشاهدة كاينه و les likes قلال والاشتراك قليل، يعني علاش انسان تيدخل يتفرج او يشوف وتيستخسر فك، يعني يكتب لك واحد ال commentaire ولا يعني عادي، يعني ما فيها باس، يعني ندعموا بعضنا، ماشي عيب، يعني ما غتخسروا والو، ما غتخسروا. وشكرا لكل من كيدعمني وكل من كيقول كلمة طيبة في حقي، انا كنشكرو. انا دابا غندير السمينه، عندي السمن ديال الدار، ماشي هذاك اللي خدمت داك النهار، هذاك راه مازال ما وجدش، بسم الله عليكم، هذا راه كان عندي، لان انا هاد الامور هادي ما كتخطانيش من الدار، ضروري السمن ضروري يكون في الطعام. درت غير معلقه صغيرة لان سمن حار، ما بغيتش نكثر على قبل الوالدة اللي دام انا سكيت. ما نقولش لكم واحد الطعيمه غزاله بنينه، انتم كتشوفوا كيفاش نظيف الكسكسو كيبان لك نقي. دابا انا كنروي، ما كنسقيش انا بزاف، المهم القياس ماشي يجي غالب عليه الماء. ونودكم نشهيكم وحتى نتوما بصحتكم، وان شاء الله ربي يحفظكم ان شاء الله. ها هو وجد الطعام ديالنا، غادي نهزو غنديه للوالده للبيت فين جالسة. ها هي الوالدة جالسة. ناقص اللبن، انا ما كنشريش اللبن من عند اي حد، كنشري الحليب وكنروبو كنمخدو انا في الدار، ولكن مع الاسف درناه السيمانة الاخرى، ولكن هاد السيمانة ما توفرتش على الحليب باش نمخدو. دمتم في امان الله، والى فيديو قادم ان شاء الله.